مرحبا، كثير لما نيجي نشتغل بالشركات حنسمع عن مصطلح سبلاش اكتيفيتي. شو هي سبلاش اكتيفيتي وشو معناها؟ بالعادة خلينا نعمل كالتالي. لو عنا ابلكيشن كالتالي، هذا هو الابلكيشن تبعنا. ممتاز. الابلكيشن تبعنا اول ما يفتح ممكن يروح على شاشتين، يا الهوم سكرين يا اللوكن سكرين. يعني شو عنا الهوم سكرين واللوكن سكرين زي فيسبوك. لما نيجي نفتح الابلكيشن مرة بودينا على اللوكن ومرة بودينا على الهوم، على حسب إذا أنا عامل لوكن بودينا على الهوم، وإذا أنا عامل لوك أوت بوديني وين؟ على اللوكن سكرين. فهي هي الفكرة. طب بهاي الحالة في شاشة قبل هذول الشاشتين، شو هي؟ بتكون شاشة عليها لوجو فيسبوك. تمام. بكون الشاشة هاي بس بيكون فيها اللوجو، وهو هاي بنسميها سبلاش اكتيفيتي. اوكي، سبلاش اكتيفيتي انا فيها باجي بسأل الابلكيشن تبعي هل انت عامل لوكن؟ تمام. مثلا از لوكن. اذا كان عامل لوكن اعمل لي ستارت اكتيفيتي وروح على المين اكتيفيتي. اوكي، ستارت اكتيفيتي. طبعا انا حاليا مش عامل اشي معين، ما فيش عندي اشي عشان يبين لي ممكن ولا لا، بس حنعملها بالدروس الجاي. فخلينا نحكي F2 start activity. احنا هيك زي كأنه بنحكي ولا هيك ودينا هان ولا هيك هي هيك. طبعا احنا هان بنشغل بالعادة. تمام. تايمر بيكون تقريبا مدته ثانيتين، انه يعمل بس يبين الوقت شوي، وبعدين يبنس بهذا الكونديشن اللي احنا حاطينه، على اساسه حيروح على اي شاشة. هاي هي شبكة اكتيفيتي باختصار، ويعطيكم العافية.